من الصف الثاني العربي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فقد قال الله عز سبحانه: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرضى لكم ثلاثة ويكره لكم ثلاثة، فيرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، ويكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال. أيها المستمعون الكرام، ما نتحدث عنه في هذه الخطبة الوجيزة الوحدة بين المسلمين. إن أهم خصائص هذه الأمة أنها أمة واحدة. قال الله عز وجل: وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. ولذلك فإننا نقول الوحدة بين المسلمين واجبة بنصوص القرآن والسنة. فإن الله تعالى يأمر بالألفة وينهى عن الفرقة، فإن الفرقة هلكة والجماعة نجاة. ومن ثم قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: حبل الله عز وجل هو الجماعة. وكذلك يأمرنا الله سبحانه وتعالى أن نكون عباد الله إخوانا، ولا يمكن للمسلمين أن يكونوا إخوة إلا إذا كانوا متحدين، فإن الأخوة ضد الفرقة والاختلاف. ولولا أن الاتحاد ذو منافع عديدة وفوائد كثيرة لم يجبه الله تعالى. أيها الإخوان والخلان، إن من أهم عوامل قومة أمة من الأمم الاتحاد والجماعة. بالاتحاد تنال الأمم مجدها وتصل إلى مبتغاها وتعيش حياة آمنة مطمئنة. بالاتحاد تكون الأمة مرهوبة الجانب ومهيبة الحمى وعزيزة السلطان ومهدية الطريق وناشرة الدين. واليوم لقد نقلت عقارب المسلمين من القوة إلى الضعف، ومن الغنى إلى الفقر، ومن الأخوة إلى العداوة، وولدت بينهم نار بركانية قابلة للانفجار في أي نحو. ولذا نرى أنفسنا حيرى في ديننا ودنيانا. ولله در القائل: حرموا هداية دينهم وعقولهم، هذا ربك غاية الخسران. تركوا هداية ربهم فإذا هم غرق من الآراء في طوفان، وتفرقوا شيعا بها نهجهم، من أجلها صاروا إلى شنآن. يذكر أن شيخ الهند محمود حسن الدوبندي عندما قدم إلى الهند بعد إطلاق سراحه من السجن في جزيرة مالطا حيث كانت الإنجليز اعتقالته، تم حفل الترحيب في دوبن وقال فيها: لقد تعلمنا درسين في مالطا. الأول أن المسلمين تركهم القرآن الكريم وعدم العمل به دفعهم إلى هذه الكارثة من الذل والعار. والثاني أن الخلافات والمشاحنات بين المسلمين سبب رئيسي في هذه الهزيمة والذل. أيها السادة، أعداء الدين من اليهود والمشركين والنصارى والشيوعيين قد أبدعوا شتى الشوارع للتفريق بين المسلمين، من أهمها الرفضة. والله لا تريد الرفضة إلا هدم الدين، وتبدو نياتهم من حين لآخر، وتليها مصادر الإبلاغ، وهي تحت سيطرة اليهود من الألف إلى الياء. المصادر وإكالة الأنباء يتسعون في الأرض فسادا ويهيئون العدوان ضد الإسلام والمسلمين. والله لم ينجحوا ولن ينجحوا في أهدافهم الخبيثة ما دام المسلمون معتصمين بحبل الله ومتحدين كالبنيان المرصوص. مما يسبب له جدة أن بعض المسلمين لا يستطيعون أن يدركوا النفاق، فيؤيدون المنافقين من الروافض
أن يجعل المسلمين معتصمين بحبل الله ومتحدين كالبنيان المرصوص ضد الكفار والمشركين واليهود والمنافقين والنصارى والشيوعيين، كما يتحد صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. هم مشددون على الكفار ومحبوبون بينهم، كما قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. صدق الله العظيم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.